بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الديت والتايم اللي بتكون جوا الفورم. أول إشي بدنا نبني date of birth، يعني تاريخ الميلاد، هيكون بهذا الشكل. بعد هيك راح يكون عندنا favorite month. طبعا أنا هون في كلمة month ناسي أكتب إيش N، صح؟ راح نظبطها كمان شوي، هيطلع لنا بهذا الشكل. وآخر إشي عندنا إياه هو البيرث تايم، الوقت. نختار هون PM أو AM، هاي الساعة وهي الدقائق. تعال نطبقهم مع بعض عشان تكون الفكرة واضحة. أنشأت لك فولدر سميته 22 فور بارت 2، وبداخله ملف اندكس، نسخة عن آخر محاضرة إحنا سويناها داخل الفورم. هتلاقي في عندك الباسورد، الإيميل، اليوزر نيم، وبدنا نكمل هسه على نفس الكود. طب قبل البتون بدي أضيف سكشن. داخل هذا السكشن بدي يكون في عندي ليبل، وبدي أمسح أول شيء الفور، مش محتاجها. بدنا نكتب هنا عنوان date of birth. بعد هيك بدي أضيف هنا input، لكن هالمرة الانبوت راح يكون من نوع شو؟ من نوع date، صح، من نوع date. مباشرة راح يكتب لي إياها بشكل سريع. type date النيم عشان أخزن القيمة داخلها. بدي أكتب هون مثلا اختصار لكلمة date of birth، D O و B، date of birth. الاي دي شرحنا احنا في المحاضرات السابقة، وإله فائدة في الانبوت، لكن حنتعلمها في المحاضرات القادمة. أكيد انتبهت إنه في كل جزء بركز على محاور معينة. في المحاضرات المتقدمة من الفورم راح أشرح الأجزاء اللي حاسة شوي بها تركيز أكثر، فبكون أنا أسستك بالفورم، بعدين نحكي عن الاي دي بشكل أكبر. طبعا أكيد بدي أخليها ريكوير، إنك لازم أنت تعبي الديت أوف بيرث. سيف وتعال نعمل رن جو لايف. هيها ديت اوف بيرث، لكن في عندنا مشكلة بسيطة في التصميم، لازقة في الانتر باسورد. نضيف هنا بريك بين السكشن، سيف وتعال نشوف النتيجة. هيك صار أحسن. في عندنا هون الآيكون، اكبس عليها. أول إشي بتقدر تغير السنة من هون. هاي في عندنا 2021 20 19 18. إذا حاب كمان تطلع للسنوات القادمة 23 24 25. خلينا نختار هسه التاريخ اللي هو 1994 فبراير، واختار اليوم بدك اياه 17، وطلع عندك 17 شهر 2 السنة 1994. تعال هسه نتعلم الفيفورت مانث. كيف بس اظهر هون الشهر؟ اول اشي راح انسخ البريك والسكشن، هاي كوبي وهاي كنترول في. هون نكتب فيفورت، نشطب الاوف بير ونكتب هون مانث. بعد هيك التايب راح يكون عبارة عن مانث. النيم بدي امسح الديت اوف بيرث واكتب اف اختصار لكلمة فيفورت، بعد هيك مانث. وعشان تكون واضحة بخلي الام كابيتال لتر. سيف وتعال نشوف النتيجة. هيها فيفورت مانث. اكبس كمان مرة ثانية على الايكون، هو بيطلع لي السنة وبيطلع لي فقط الشهر، ما بيطلع لي اليوم. مثلا اكتوبر، قال لي اكتوبر 2022. طبعا كان تصميمنا انه على نفس اللاين. طب ليش نزل سطر جديد؟ قلت له هون بريك، سيف وتعال نشوف النتيجة. ليش ما نزل سطر جديد؟ لأنه أنا عامل أكثر من سكشن، سكشن للديت وسكشن للمانث. لازم الاثنين يكونوا بداخل نفس السكشن. كنترول اكس كنترول في، وامسح السكشن عملته تحت. هيك معناته انه هذا السكشن هو الخاص بالديت بالضبط. هيك صاروا كلهم على نفس السطر. مرة ثانية، كل سكشن بينزل على سطر لحال، لكن إذا خليتهم كلهم بداخل سكشن واحد راح يصيروا على سطر واحد. خلينا نضيف هسه التايب، هاي كوبي وهاي كنترول في. عندي هون بيرث تايب، وهون بدنا نحكي له تايب، وفي النيم بدنا نكتب بيرث تايب. سيف وتعال نشوف النتيجة. أول إشي لازم أنا أكبس على اللوجو. مثلا هاي الساعة 7، الدقيقة كانت مثلا 50، يا مساء يا صباحا، كانت خلينا نحكي صباحا. هاي 7:50 دقيقة صباحا. أتمنى تكون الأفكار واضحة، لكن أكيد انتبهت
إنه بدي أزود السبيس الفراغات. مثلا الفيفورت مانث أبعدها شوي عن الديت أوف بيرث. حتى البيرث تايم نفس الفكرة. هتقول لي بسيطة، تعال نسوي سبيس. هون في عندنا شغلة اسمها entity. ذكرت الانتيتي؟ بعد كل input بدي أحكي له and non break space. إيش معنى هذا الاختصار؟ خليني أضيف لك إياه هون عبارة عن documentation. بحكي لك إنه هي ال N جاية من كلمة non، B جاية من كلمة break، SP جاية من السبيس، والهدف منها بتعطيك فراغ. بدي أضيف تقريبا 4. تعال نشوف النتيجة بالضبط. صار في عندي 4 فراغات، وكمان هون بدي أضيف كمان 4. بنسخ الكود زي ما هو زي هيك كوبي، وبعد الانبوت الخاصة في المانث كنترول في. ممتاز، هيك صار الشكل أحسن. آخر إشي بدنا نسويه مع بعض إنه نتست. في عندنا هون محمد، هون MOH، وهي الباسورد، وهي الديت. خلينا نختار 21. فيفورت مانث خلينا نختار أكتوبر. بيرث تايم راح اختار نفس الوقت اللي موجود هسه عندي 4:21 دقيقة مساء. نعمل سبمت والأمور كلها تمام. لو طلعنا فوق راح تلاقي إنه في عندك date of birth، وفي عندك favorite month، وفي عندك البيرث تايم. أتمنى تكون أفكارنا واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.